ما كتسيراش اخويا. ما عندك سيره صافي. لا لا ما. حتى انا وانت قاعد تمخارط معنا الاكسجين، حول الاكسجين ما كيطلعش الدار، قاعد صاحبي حيد قاعد حيد من هنايا. قاعد صاحبي. السلام عليكم، الله يحفظك. دوز عند دوز المكاس. السلام عليكم، الله يحفظك. سيري سكتي. راه وشها. خرج لي طويل زيد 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 جاب الله. حقي ندفعك سيري واسكت. انت كي على الطوموبيل وما ندفعكش شوية. فين ما كان شي موسخ يجي عندي انا هنا. ماشي موسخين الشريف حنا، على بالنا دايرين بحال هكا، راه ما راضيينش حنايا، ما كرهناش حنا نخدمو. من حقي ندفعك. شنو من حقك اصاحبي؟ انت بشوية، حنا راه كنا كنحسبو تماك. طب شوية على الصباط. بلاتي ندير جل اخرى. الله يرحم والديك. خلص خلص. يا الطوموبيل بغيت تخلص. سير الله يرحم والديك خلص. خلص نتعاون. شدها فلوس. هزو سيدتك كتشوف فيا. حتى وسير حي غندفعك. علاش شنكار هذا والله ما فيهم الثقة. انا علاش كنبيعوش لا ابو بيض، بيع بيضة ب 14، بيضة ب 15، هذا تقول 4. تصور معاك انا اكبر صباط ما سيريتو انا، هذا سيريتي ليا. يا أيها الإنسان، ما هذا القلق؟ أوليس ربك قد تكفل ما خلق؟ أوليس بعد العسر يسرا مثلما بعد الليالي دائما يأتي الفلق؟ لا بأس، فالأحزان يتبعها رضا يضفي عليك بإذن مولاك الألق. السيراج واش بقى ولا ما بقاش هاد السيراج؟ شي السطان ديال هذاك خونا رجع ردوا ليه. السلام عليكم شريف. باش بغا يجي ثاني مع الدور تجي عندي ما قنعتش شريف راه بعيد ولا شنو؟ شريف راه نسيتي مسطان طاح. هو هذا ماشي غتعلم الخطرات الاحترام، ولا غيتخلص شي واحد خلصيه ويدير الحقه قاني السور ماشي توحد يخلص. فهمت؟ شوف تصحابوا راه انا زيدين معاكم في التليفون. شد هذه حلال على لا اسمح لي انا غنعطيك واحد اللعيبة. شد هذه خويا، عطيني اللعيبة. شوف ماشي حنا ولاو فلوس خلاص، انا ما جيناش كنبغي ندير ديالك وما كتدخلش، فهمتي ولا لا؟ اول خطره من تبغي تتعامل مع شي واحد بطريقة زوينة في الحياة هذه، خلاص تتغدى ما تصبح زيرو، فهمتي ولا لا؟ غير كنقول لك ديال بنادم هادشي اللي دايرين الطريقة هذه كنقول دور وكنت ورايا باش تعقل عليا مزيان، باش تخلص شي واحد عقل على دورين. السلام عليكم. يا حسرة عليك يا دنيا. فيك حكاية وحكايات، ساميني وقعدي حدايا واحكيهم لي بتبات. ليش هكذا حقدة وسمية ضلي تبدلي في الصفات، تعذبي فيا غير بشوية، عيد من عذابك بركات. تلعبي بيا ولا معايا؟ جاوبيني على شهاد سكات. قالوا لي عليك مسرحية، أنا المسرح سكلي في الذات. التذكيرة خلصتها غالية، ديت معايا شي وردات. دخلت للقاعة صفقوا عليا، طلع الستار والضوء طفات. لقيت روحي في تمثيلية، ديكور خوف ودمومات، طمعتيني ودرتي عليا، عندي جدي بالصحمات. يا حسرة عليك يا دنيا، فيك حكاية وحكايات، ساميني وقعد حدايا واحكيهم لي بتبات. علاش هكذا حقدة وسمية ضلي تبدلي في الصفات، تعذبي فيا غير بشوية، عيد عذابك بركات.